مساء الخير. بونسوار بونسوار تو الموند. بونسوار الناس الزوينين والظريفين. مساء الخير عليكم. بونسوار تو الموند. تو الموند اتون لو لايف. ما كنتش عواده نديرو باسكو داكشي اللي بغيت نقولو راه قلتو. كوزان. واو ولد خالتي. شتي انت هما ولد خالتي ما والو. دابا راه ولد خالتي داخل كيتفرج. ولد خالتي ما درتي حتى وزه مني ما خديتينيش. انت فين اون فا كريي لو بوز انا وياك. تجوج بيا ونفقصو طا فام. والله الا بصح مون كوزا راه داخل كيتفرج في اللايف. حلومي الغزاله الفنه. اقسم بالله العلي العظيم بلا ما نقول سميتك باش ما نفرشكش، ولكن ولد خالتي تقدر الا كنتي باغي تخدم كثر او كنتي باغي تبيع كثر في المشروع ديالك، او اذا كنتي محتاج شويه ديال الحركه ديال البيزنس، مرحبا كنقترح عليك اجي تجوج بيا ونديروا انا وياك قصه حب. انا كنا كنت حاب وملي كنا ادوليسون خاص باغي انت عزيز عليا كولد خالتي. اليوم نهاري ولا نهار شي حد اخر. حيتاش الصراحه شحال وانا صابره، وهاد المواضيع اللي فيهم الحقره بحال هكا وفيهم التعذب بحال هكا كيبقى فيا الحال وكنسكت. واش انا عمري جبت شي حد على فمي بحال هكا في لي ريزو سوسيو؟ ربي لما قولوا لي عمري جبت شي حد درت به لايف ولا درت به ولا درت دي ستوريز على شي حد. قولوا لي جاوبوني واش عمري انايا هدرت بسيت مانيير لا على شي حد من نهار بديت لي ريزو سوسيو؟ جامي. ولكن اليوم زعما سيتي ترو. اليوم سيتي ترو والله العظيم. ما نعست البارح مزيان. واخا تكون صاحبتي، واخا تكون اختي، واخا نكون ما كنعرفهاش، كان غادي يضرني لا ضرني لا سيتوياسيون كوم اون فام نورمال. او لهاد الدرجه. هلا حبيبه توحشتك بزاف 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 وتوحشت راجلك بزاف بزاف. كريم ماما كوبي غرو بيزو على اسحاق. زعما انا عرفتك انت يا كريم فهمتي. دونك سكو جو فولي دير اليوم نهارك طلعتي في الطوندونس. انا ما درتهاش باش نطلع في الطوندونس. نتوما عارفيني باش نطلع في الطوندونس ساهل جدا جدا. احسن مايو دو بيس ولا شي شطيحه هي هذيك ان بو سيكسي وهنا طلعت طوندونس. ولكن سو ني با كوم سا كلي شوز سو باس. وعمري ما طلع طوندونس بنيه انني نطلع طوندونس. ولكن الموضوع كيحرق في القلب، الموضوع كيضر. بغيت نقول لكم واحد الجمله عافاكم تصنتوا ليا مزيان وحطوها في ودنيكم. الرجال اللي داخلين كتفرجوا سمعوا. كاينه واحد الفئه صغيره ديال الرجال محسوبين على رؤوس الاصابع. ملي كيوقع شي خصام بينه وبين المراه، سمعوا ليا مزيان. ملي كيوقع شي خصام بينه وبين جينيرالمون تو انكوراج لي فام على دو لافو كار لا في نو تورن با autour de l'homme, mais tu as fait passer ça là pour une victime. Ce n'est pas une victime. Elle a choisi. Là, avant, elle n'est pas victime. Elle a choisi un mec de به. ولكن دابا elle est victime parce qu'elle n'a pas choisi à ce qu'il la blesse في les réseaux sociaux. ودي تقعدي معايا بنت خالتي. Elle a choisi un jour d'épouser un mec اللي ما يستاهلهاش. OK. ولكن ce qu'elle est en train de subir aujourd'hui comme manque de respect, elle est victime. اللي فيكتيم بواحد التعامل ما زوينش. كنت كنقول لكم مرابط وي سمعوا ليا. واحد الفئه قليله د الرجال لي بون بير اللي عندهم القلب على ولادهم، حيت راجل خاص يكونوا فيه بزاف ديال الحوايج. هذاك اللي كيقول لك انا كنصرف على ولادي، انا ما كنهضرش على السيد، انا ما عارفاش فينونسيرمون كومون سا سباس وما فراسي ما يتعاود. ولكن كاين واحد النوع ريم حبيبه، كاين واحد النوع اللي كيقول لك انا ولادي ما خاصهم والو. الدراري البوكيمونات فين هو الحضور وفين هي لا بريزونس وفين هو لامور وفين هي لافيكسيون. كيسالي معاك كيسحب له حكا حيت كيصرف على ولادو ولا كيعطيه اون بون بونسيون اليمونتير صافي دار اللي عليه. نو ما درتي حتى وزه. اسمح لي درتي سكيفو. راه لا باز لو بي ابا خاصك تصرف على طون اونفون كوم بون il se doit كوم بون il faut. ولكن فين هو الحضور، فين هو
لافيكسيون، فين هي طون اونفون كتشوفو كل نهار الصويعره صاحبتي الحبيبه الغزاله، فين هو هادشي. دونك بغيت نرجع نقول لكم واحد الفئه قليله د الرجال اللي كيبغيو وليداتهم طرف منهم وكبدا ديالهم فريمون. سمعتهم كيقولوا، سمعوا كيقول لك انا ملي كنتخاصم مع المراه ما كنبغيش نفقسها حيت انا غنمشي للخدمه وغتبرد لي الحر في ولادي. شوفوا الرجال، شوفوا لي بير، لي بون بير، لي بون بير كيف دايرين. قال لك اش كطاقيوهم؟ اون سون فوت سي جون لا، داكشي راه كلشي هذا هو موضوع الساعه، ما طاقيوهم. الرجال لي بون بير كيكون مجوج، ماشي غير مطلق، مجوج وما كيبغيش، كيقول انا ما يمكنش لي نبقى مخاصم بزاف مع المراه حيت انا غنمشي للخدمه وغنبقى مخاصم معاها وغتبرد لي الحر في وليداتي. تشوفوا الحب. وانت tu étales ta vie amoureuse وانت فريشمون ديفورسي. راه دويت انا وياه سور انستغرام بلي ميساج، قالك بقى فيه الحال اللي درت هادشي فريمون قال لك كنت كنتصنت لك، زعما كنت كنتصنت لك، والله الا كنت كنتصنت لك وبقى فيه الحال نيجاتيفمون، بقى فيه الحال tu m'as choqué négativement بحال هكا. بس با لابين ديتاي لي ديتاي. المهم بلا ما نقول لكم il a osé me dire وحتى انت تو ايطال تا في بريفي. قلت لنا عمركم شفتوا بناتي اكوا غوسومبل؟ عمركم شفتوني حاطه شي تصويره مع شي صديق، مع مون اكس ماري، مع شي حب من الاحبه اللي دوزت معاه انا وياهم؟ ما نسيتكش مازال ما جاوبتنيش. ما نسيتكش صديقي اللي صيفط لي واتساب. Quand tu étales ta vie privée comme ça, en manquant de respect à ton ex-femme, les réseaux sociaux, je ne comprends pas. Tu demandes les femmes de se marier après le divorce pour oublier. Maintenant, quand l'homme a fait la même chose, tu n'es pas d'accord. Mais bien sûr, chacun a le droit de refaire sa vie. ولكن هما كانوا ان كوبل في لي ريزو سوسيو، علاش كيطالي سافي بريفي دو سيت مانيير لا؟ داك سميتها قله الادب، هذيك سميتها قله العفه. حطيتي تزوجتي مركب الخاتم وداكشي اوكي، ولكن التعانيق ليش مي بيان سور شاكا غوفي صافي. بعد حتى تكونوا اكيليبري باش تعاودوا حياتكم. بنادم يلاه مطلق مع الدوره باش جاي باش داير ساني على عقد الزواج وطاح في الدريه مسكينه مشتته ايموسيونيلمون فراجيل نتزوجوا. واو. وهي البونس انها ضربت لافير. انا جو سوي شوكي، انا مصدومه. انا هاد البنت هادي قال لي عاوتاني قال لي شي حاجه على الرسول عليه الصلاه والسلام، شي حديث، ومن بعد مني جاوبته عرفتي بعدا ما غير كيخربق في لي ميساج اللي بيني وبينه. عرفتي ني كو ني تيت، كون ما كانش انتردي بار لا لو كون سمعتكم، مي سي انتردي بار لا لو. قال لي انا ما بغيتنيش نهضر، قال لي ما بغيتنيش نهضر على الرسول. اوكي، قال الله تعالى واليتيمه فلا تقهر. وانتي قهرتي ديك اليتيمه اليوم، قهرتيها وبكيتيها. هاي اولا الدريه ماجور ماشي دريه صغيره ما عارفاش ما عارفاش ساسها وراسها. سي لا 26 وهي بصراحه خاصها تبكي باسكو لا في ان شوا توتالمون ايروني. قال لي خالتي، هو قبل قال لي خالتي يلاه توفات وانا كنت باغي نخرجها من القوقعه اللي هي فهاداك درت لها عيد ميلاد. راه ما تقدريش تخيلي راه كانت كتبكي شاك 5 مينوت. با وي سي نورمال، elle vient de perdre sa mère. وي راه بنت خالته. وي قال لي انا ملي كان كيقول خالتي على امها الله يرحمها كان كيسحب ليا زعما خالتي الصواب ديال الادب ديال صابي الماغ. مي جي كومبري بار لا سويت كو بنت خالته بور دو فري. قال لي بكيتيهم، بعد قال لي حسبي الله ونعم الوكيل. فيك انت ولد عمي على ما درتي في اللي قبل.
ومازال ما عنديش لي ديتاي دو فوتر ديفورس ومازال غنعرفهم. لا فامي تري كلاسا ليكس فام والله الا طلعت انا كنت انا او لا لا او لا لا كنت انا كيطيحوا في بنت لي غير يتيمه سون اكس فام لا بوغ لو بيبي وبنت لك بقات فيك غير مرتك جديده مسكينه يتيمه وديك ليكس فام اللي جوجت بيك بوندون 6 ما عرفت شحال هما مجوجين والد معاها وليد ما عقلتيش فراسكم كون هي اللي سبقات في الزواج وكانت كتايطالي الحياه السعيده ديالها او لا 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 اولا كان غيقلع على الدري يحيد لها باش غيدمر يحيد لها الولد. هادو الرجال هادو الرجال هادشي ديالنا حنا في المغرب هذا الموديل اللي عندنا سعيد ومغيرضاش وغيدير فيها انسان. دابا البنت السيده ما قالت والو حنا ضربتنا النفس عليها حنا لي انفلونسوز بقى فينا الحال و تروفي que c'était un manque de respect. ودابا الا ولدك عزيز عليك بصح نيت الدري راه مع الدور غادي يكبر غادي يهز يوتيوب غيهز التليفون غيبان ليه غيلقى هادشي كتماعش انت وبنت خالتك وانت الا مطلق مو et je suis certaine بانك tu n'es pas du tout présent حيت كون كنتي بريزون ما كانش غادي يبقى عندك الوقت باش تايطالي لنا الحب الجديد. وكذب عليا باسكو ملي قلت ليه زعما ملي قلت ليه كومون تو اوز بوستي دي فيديو بحال هكا قال لي هو عندي في الاوديو قال لي هذوك لي فيديو درناهم قبل ما تتوفى ماماها والبنت في الفيديو راه حاطه الكادو ديال عيد ميلاد ديال السيمانه اللي فاتت القافز وانا كان كيسحب لي دكتورون يلاه كيقرا ملي قلت ليه دابا انت انجينيور وكوتش ودكتورون ويبقى فيقول لي انا لا ماشي دكتورون جي مون دكتوراه فرحان محشمتي مراغيتي بقات في الدبلومات وفي الدكتوراه والانسانيه فين هي فين خليتها الانسانيه لو ريسبي انفير طون انفون اي طون اكس فام الريسبي انفير داك الميثاق الغليظ وانت متدين وبعد انت داير فيها متدينه باش كتايطالي مراتك بداك الاسلوب كتعنق فيها داك بيت نعاس فين هو الدين؟ نتوما كتستعملوا الدين والحديث النبوي والسني والايات القرانيه منين كتسلككم نبيله حسنتي الحب سطيتيني بالضحك قبيله فاش كتسلككم وفي المعقول فين هو الدين؟ انا هادشي اللي كيسطيني الصلاه والدين وزعما الوقار وبنادم قاري. سيدي انت خدام على لو كونتوني ديالك اوطون كو بروف اوطون كدير توجيه للتلاميذ وصوفيتي الدراري وما كانوش كيفهموا سيغتين ماتيغ وعاونتيهم انهم يفهموا لي ماتيغ اوكي باش مدخل طافي بريفي دونك باش تطلع باش كتقلب على اون سيغتين نوتوريتي. هو يقول لي في ان دي ميساج قال لي انا ما محتاجش لهادشي انا وارث وعندي الفلاحه ديالي وعندي لي زافير ديالي جي با بوزوان دو سا ومنين انت نا با بوزوان دو سا علاش كتستعمل لي فام في لي ريزو سوسيو؟ عمرنا شفنا مرت سوينغا كي دايره ولا واش مجوج ولا خاطب عمرنا شفنا مرت امين راغب الدكاتره اللي كنتبعو سوغ انستغرام الناس كيتبعوهم 1 مليون دو فولوور واش عمرنا شفنا عيالاتهم ولا هضروا لنا على صحاباتهم ولا خطيباتهم بوركو تو في سا انا راقصه وفاسقه وديك الهضره كامله وعاهره وداكشي تصف كامل انا عمري ما حطيت وليداتي ولا حطيت تصويره ديال مونيكس ولا انا نهضر على راسي ونعاود على راسي ونضحك على راسي ونجمع على راسي معاكم هانيه mais je ne vais pas utiliser l'image de mes enfants ou mon ex-mari ou d'un de mes copains de mes amis avec qui j'ai eu des relations amicales ou autres sur les réseaux sociaux بلحيتك وبكلامك قال الله قال الرسول وكتاكسبوزي الدريه انهم خاصو يكون بروتيكتور كل كنتي بصح نيت ما محتاجش لهادشي كيف كتقول وارث وعندك لي زافير تو بروتيج تا فام كتحب بروتيجيها يعني انت ما عارفش لي ريزو سوسيو اش فيهم ياك لي ريزو سوسيو جامعين غير المصائب الكحله ولي مالاد مونطو ها نتوما دخلتو دخله البنت هي اكتشفت اليوم شنو هما لي ريزو سوسيو اللي كيحب غتقول شوفي حبيبه انت انا وياك انا راجل
de vues et plus d'abonnés. عطيني لا لوجيك اولد عمي، عطيني لا لوجيك بنت خالتي، عطيني لا لوجيك بنت خالتي الزوينه. قولي لي مني هو il n'a pas besoin de ça، علاش ماكسبوزيك؟ فين هو لا بروتيكسيون من هذا العالم اللي حنا كنهضروا عليه دابا، اللي هو العالم ديال لي ريزو سوسيو. من اصعب ما يكون لي ريزو سوسيو فرتكوا الشموله ديال الناس، لي ريزو سوسيو انتحروا فيهم الناس، لي ريزو سوسيو داروا مشاكل كبيره في الفوايي دو بوكو دو بيرسون. وانت في لي ريزو سوسيو وعارف هادشي ديجا زلقا ما فيها ما يطلبق ديك لا بيريود ملي قلتي كو تو نيمي با تا فام فريمون، ديك الهضره وكلشي تعاطف وما عجبناش الحال وجي غيان دي. ودابا عارف مالغري تو سا كو لي ريزو سوسيو ايت ان غوفر فيه بوكو دو شوز اللي لو كان كتحب tu vas protéger ta femme من les réseaux sociaux. Maya lit mon commentaire. اش قلتي؟ Sa femme est déjà à plus de 50 000. Tu as raison, je pense. Non, non, شوف أنا j'aime pas الكذوب. Je n'aime pas الكذوب. الكذبة الأولى اللي قلت لكم قال لي هذوك لي فيديو اللي خرجوا راه كانوا داروا قبل ما توفى الوالدة ديالها، والفيديو فيه الكولي كارتي اللي خديتيه ب 50 000 €. عرفتو ça fait vraiment mal pour البنيته والله العظيم. هادشي حشومه. الرجال بعقلهم، الرجال ثابتين ما كيديروش هادشي، ما كيستغلوش اون سيتوياسيون كيف ما بغات تكون. ما كيستغلوش اون سيتوياسيون كيف ما بغات تكون باش يطلعوا وباش يبانوا في لي ريزو سوسيو. حشومه والله حتى حشومه. صافي تقاداولك. Maya, il faut dire qu'il avait fait la même chose avec la première. انا ما كنتبع، انا جو كوني با هبه حبيبه، انا جو ما كنعرفش حياه هذا السيد اش فيها افون، باسكو هاد الناس هادو الناس ما مانتيريسي با اوطون كانفلونسور، وعمري ما تبعتهم. كنت كنطيح في الفيديو ديالهم في الاكسبلورر بحال كي كنشوف دي شوز دو طون ا اوتر داكور. ولكن اش قالت دكتور سميتو؟ تخيلوا معايا دابا هاد البنت قال لي حسبي الله ونعم الوكيل، ودابا كظن بانك زعما تخلعت نريد عافيه. تنوض الرجال بروتيج لوغ فام. الا نعاود نقول لك عندك البومبوليو كيف كتقول بروتيج تا فام. واش الدريه اي طون دوي؟ اسكو فو بونسي كو سو سون دي فيديو اللي كيتحطوا في لا بيريود دو دوي؟ واش هذوك لي فيديو ديال جوج الناس يلا عندهم الموت في عائلتهم هادي قسم الله روب او وما عندكمش مشكل عادي؟ حتى حد من فاميلتكم قال لكم حبسوا راه كتخربقوا، لا الدريه ولا انت، حتى حد ما جا قال لك هذاك الشيء كدير فيه راه ما كيدارش. نقول لك حنا بنات البلاد، حنا بلاد البلاد كنقول لك بان هادشي اللي درتي راه ما كيدارش. ماشي من شيه من الرجال انك تستغل هاد لا بيريود وطيح بام ولدك. الرجال كي pour ton enfant ne fais pas ce que tu as fait. ما كاينش خاصك دير هادشي اللي درتي. الوغ نبيله انت تتكملي داكشي اللي تبدا معايا عندك، تنساي لايف مع ديال داكو البنات. وباين داكشي باش كتقليو السم. حشومه حشومه حشومه. Pourquoi vous la provoquez? Pourquoi vous provoquez toutes les femmes du Maroc? وثقوا بيا غيكون عاجبو الحال. Ce genre de personne est un manipulateur, est un calculateur. عارف راسو اش كيدير، ودابا غيكون كيتلدد طالعوا له غازم ديال كنهضروا عليه. معليش ولكن اخويا كنهضروا عليك بالخيب. المغرب كله اي كونتر تو. كنتي استاذ كدير توجيه غادي في الطريق ديالك، انت بالك يمكن التوجيه مابقاش خدام مزيان، ما كاينش عكاش بالبوالا والهيلاله راه نخشي وانت داير ان كونط. انا باسكو جو سو با ابوني ا لوي، داير ان كونط بروفيسيونيل. اش خشى مرتك فيه؟
اش خشى الحرمات ديالك في ان كونت بروفيسيونيل. دونك وي تو as besoin تحس بليكو ديالك طالع مزيان باسكو tu en as besoin حيتاش كينقص كيلكو باغ. Je suis vraiment déçue. قالك هو انا جلي ديسو بقى فيه الحال. il est choqué قال لي je suis vraiment choquée négativement. وانا كنت نقول ليه لا لا خويا علاش شوكيتي فيا وانا بقى فيا الحال؟ علاش اخويا؟ بساله وقلت لا كونسيديراسيون. تجوجوا بالعيالات وديروا معاهم الدراري وتشاركوا معاهم الملحه والطعام ومع الدوره مع الزفنفن كاتبين وكي غتكتبوا داك الكتاب كي غتسنيو على واحد الورقه فيها الطلاق. راه شوفي كيقول لي ما العقبه بالي جاي مكركب وهي ديالك اختي. بكيتي بكي بصح نيتي الا بكيتي اليوم بكي يا حبيبي على ايامك وبكي على الزربه وبكي على قله الختوريه اللي للاسف ما فهمتي والو. وقلتها ليه قلت ليه انا كون هاد الظريفه اللي انت معاها اليوم كون غتشاورات معايا نقول لها ترياتي السرب علاش زعما شنو زعما ما وتنتي اوطون كو فام ما راعيتيش الاخرى. انا عندي دريه صاحبتي ما بغاتش دير العرس حيتاش ما بغاتش تجرح الوليدات ديال ليكس فام راجلها. قالت انا ما بغيتش زعما من سي با لا بين دو بليسي لا فام وهادو راه مطلقين مده وما بغاتش تجرحها. بلا ما نعاود لكم على اللي كيديروا العرس وكيطلعوا الدراري في العماريه بلا خبار. المهم هذا موضوع اخر ما كنبغيش نجبد الصداع والمشاكل ولكن ماشي مشكل. عندكم اون ايدي شحال ما قالتش لينا شحال كيعطي للدري في لا بونسيون اليمونتير شحال من مره كيجي كيشوفو في السيمانه. الولد الاولاني فين كاين؟ جو بونس كاين في سالو جاز زيزو جو بونس الي اون فرانس ياك. انت معقده من الزواج واي وحده تزوجت كتحسديها. يا اختي عندك الحق اختي الصراحه انا مريض ومسمومه فما كنشوف شي وحده ثانيه على داك الكتاب ديال العدول يا اختي كنتفقس وكنمرض. نعطيكم الدليل كان الجواجات بحال هكا فرحانين دابا عند راسكم ضاربين لافير داك الزواج شي حاجه في هذا الوقت. الله يعطيكم هادشي كيعرف ليه يوسف وزير. ما كنعرفش انا نتعاطى بالدعاوي. باقي شي حد كيفرح اليوم لذاك النهار الزين ديال التكاتيب. انا ملي كنمشي كنشطح في العراس والله العظيم الا اول حاجه كتجيني الخلعه ملي كنشوف داك الكتاب والعدول. ناري انا او فون دو مو دايره ناري كنبقى ندير بحال هكا او فون دو مو كنبقى ناري نتوما العراس اللي غتكاتبي كتعرفيه مزيان لا شحال انت كتعرفيه 3 موا ناري. ودابا هادي خلات نبيله صنبيله راه حاضره للعرس ديال الثانيه ومغمسه في الدغميره ديال الدجاج. الله يعلم الا كان غير بحال هاد الجواجات هادو غا بالصحه. طايحين الدل فرحانين. وي تفضلي الاخت تفضلي. نبيله زيدي طلعي المنصه. ناري قبيله